Donc, c'est bon, c'est clair pour vous. Alors, en principe, on suis par ordre. Il y a 4 étapes fondamentales. Le setting, les settings, les imports, كيفاش نستقبلوا البروجي وكيفاش نحضروا السيسيون تاعنا et ainsi de suite. البريباراسيون هذيك نتاع السيسيون. فما les dialogues et le montage son. Le mixage ou la livraison بعد le PAD. هذوما les 4 étapes essentielles نتاع comment معناتها mixer et monter et livrer le projet. Donc, monsieur, les settings. Alors, أول حاجة, il faut très bien calibrer l'écoute interne. خاطر كان تخدم بيكوت ضعيفة, donc تنجم باش automatiquement tu as besoin d'augmenter un peu le son et ainsi de suite. وتنجم تاخذ saturation والنيفو يولي يفوت ماهوش نتاعك. Donc il faut calibrer le niveau interne اللي هو فما دي نورم اللي هما يعطيك شنو هو الكاليبراج الصحيح بالنسبة للتيلي و ainsi de suite. هذا d'une part. Les sorties internes. في البرودكاست on travaille à moins 18. Donc في السينما c'est moins 20. Moins 20 dB. هذا بالنسبة للديناميك. Donc شنو نعملوا؟ on calibre الواحد متاعنا à moins 18 la session. On envoie un 1000 Hz باش نشوفوا est-ce que وقت اللي نبعثوا 1000 هرتز الى à moins 18 ولا لا. ينجم يكون طايح, donc on recalibre الواحد السورتي نتاعنا باش تبدا في الموان 18 بالضبط. دونك هذايا سي لو شيما كيفاش من بعديك هذايا كله باش نشوفوه en pratique. Le schéma, comment calibrer, comment envoyer un 1000 Hz في le moins 18. Donc, هنا فما le calibrage نتاع l'écoute نتاعنا. Donc اللي عنده sonomètre c'est pratique. Ou maintenant il existe les smartphones فما des sonomètres حاضرين معناتها bon c'est pas très واحد mais au moins plus ou moins عندك écoute à moins 2 ولا moins 1 ولا plus 1 ولا. De toute façon, tu n'es pas très loin. فهمت في l'équilibrage نتاعك. Il faut régler الواحد en pondéré C. هنا pour calibrer, il faut envoyer un bruit rose في chaque canal. Donc احنا اذا باش نخدموا ستيريو كل كانال نبعثوا ليفت وحده مثلا نبعثوا له bruit rose والرايت وحده. اذا باش نخدموا ملتي كانال كل كانال نبعثوا له بروي روز نتاعو. دونك البروي روز من نفس الواحد اللي باش تشوفوهم بعديك اللي هو سيجنال جينيراتور اللي هو يعطيك البروي بلون بروي روز والسين ويف les formats الكل نتاع les bruits. Bon, donc vérifiez parallèlement le spectre نتاعك معناتها من 20 kHz. Donc il faut vérifier le spectre tout en envoyant le bruit rose interne. Il faut avoir un spectre plus ou moins linéaire. Plus ou moins flat. C'est impossible d'avoir واحد خاطر فما différence في الواحد لي زونسانت نتاعنا ديما تلقى
في شاك انسانت فما دي فريكونس يطلعوا فيهم في الميديوم باس في الميديوم ايغو فهمتني ديما تلقى اون فريكونس طالعه اما ديما ما فماش ديفيرنسه كبيره معناتها طالعه شويه ولا هابطه شويه مي يلزمنا تكون عندنا لا بلو معناتها لا بوند باسونت لا بلو فلات بوسيبل فهمتني هذايا اون بو لو ريغلي فما الواحد مي سا دوموند بوكو دو مويان معناتها يلزم تعرفوا السيستم ترينوف هما قاعدين توا بون اي عملوا بريزونطاسيون عنده ليا 3 ans في تونس اللي هو سيستم بلوز او موان يعمل لك الكليبراج C'est un analyseur de spectre. فوالا بالضبط اكزاكتومون Analyseur de spectre, donc il détecte la fréquence. تيت دو ميكرو فوالا حسب ما نتفكر خاطر لا. نبدا الحكايه احنا في الاستوديو في الاوديتوريوم on fait ça manuellement. اش معناتها؟ معناتها on installe un EQ paramétrique un tiers d'octave on l'installe وبالسونومتر نبداو نقيسوا بالوحده ونريغلوا لي فريكونس فهمتني بالطرف دونك تو ديبون انت قداش عندك من واحد دونك يتفو 1 ولا 2 ولا 3 et ainsi de suite c'est le même principe نتاع l'analyseur de spectre فهمتني mais c'est pas هذاك c'est numérique donc يعطيك ديريكتومون نتاع الواحد هذايا c'est tout dépend من l'amplification ou les enceintes chez Atiouk. Donc ça se règle معناتها بشويه بالباند et ainsi de suite. اللي هو موجود بالنسبه للسينما موجود في الواحد في les processeurs Dolby. Donc les CP650 ولا CP750 اللي هو باللوجيسيال تدخل عليه اللي هم متعدين عليه معناتها لي زامبليفيكاسيون اي لي سورتي ولا لي سورتي نتاع الدو معناتها نتاع الورك ستيشن نتاعك وان لوجيسيال يعطيك لا بوند وانا هي طالعه وانا هي واحد tu peux régler à partir de CP tu peux régler الواحد طايح ولا تزيد ولا فهمت directement et c'est le moi je pense c'est le logiciel le plus sophistiqué اللي موجود معناتها les ingénieurs اللي عملوها سي معناتها سي دي كراك فهمت حتى ولو تو حتى فما الهاردوير حتى نتاع الاناليزور دو سبيكتر انسي دو سويت معناتها تحطه افيك الميكرو نتاعو فوالا هو كي كاترينوف يخدم افيك سيستيم هاردوير السيستم هاردوير نتاعو ديجا هو كاليو بيه الاستوديو معناتها بلوز او موان الاستوديو خاطر عنده كيما بواطه في 4 ميكرو et après في الستاسيون نتاعك il te donne des impulsions نتاع البرويروس discontinue فهمت وهو يكابتي ويفيكسي لك ليكوت على حسب البوزيسيون نتاع الميكرو اللي هي نورمالمون باش تخدم في البلاصه هذيك يعني اي بتاع الميكسور فوالا بالضبط اكزاكتومون سي لو ميم برانسيب سي توجور معناتها دايره في نفس البرانسيب اوتوماتيك معناتها شنو اوتوماتيك معناتها كيفاش يصير الكاليبراج كاليبراج سي اوتوماتيك معناتها السوفت وير اللي فيه تابعه سوفت وير مع بعضهم اكزاكتومون هو اوتوماتيك اما يدوا تيتر توجور برونشي apparemment فهمتني لا ديفيرونس ما بين لي كيو تريغل مانيوالمون ولا ابارتير دو سي بي البروسيسور سي كو سا سريغل من بعد تنحي الواحد نتاعك وتخلي هكاك معناتها دونك si tu installes un intermédiaire نتاع ايكواليزور بارامتريك tu le fixes ويتسكر وكا وفات الحكايه فهمتني بالنسبه للسي بي دولبي tu le règles et sauvegarde ça في الواحد في ليكوت نتاعك معناتها في السورتي نتاعك دونك هذايا زاد عندك في السمارت فون فما انا جو ريكوموند لو ار تي اي اناليزور اللي هو ار تي اي معروفه بالنسبه للواحد تو سكي اناليز كو سوا اون سوفت ولا اون هارد فهمت لا مش بايون فما الواحد دونك si on obtient ça اللي كنا نحكيو فيه قبيليك دونك فما لو بروميي
اكزومبل اللي هو عندك لي زيغو طالعين وفما دي ميديوم باس وفما كرو في الوسط ولا هذيا. لو دوزيام اكزومبل كيف دي فريكونس طالعين في لي باس لي ميديوم باس هذايا سي اون كلوش الاخرى كيف. دونك سي اون اوبتيان ça c'est pas bon. Donc il faut régler اللي بعديك باش تشوفوه. السلام. اللي هو في السورتي نتاعنا اون انستال كيما كنا نحكيو قبيليكا في عوض لي كيو معناتها هارد هذاك ليكوليزور اللي باش نحطوه هارد في ليكوت. هنا هذايا نتاع كسوا لو برو تولز ولا ان اوتر سوفت معناتها يا توجور ان دي كيو معناتها باهين في بارامتريك. هذايا لي كيو نحطوه في السورتي معناتها في الماستر نتاعنا. داكوردو اون انفوا لو بروي روز ونشوفوا لا بوند نتاعنا اون ايسي دو ريغلي نطيحوا اللي شفناها قبيليك اللي طالع في الميديوم باس ولا في لي زيغو. On essaie de calibrer le maximum باش نردوها فلات. سي بارابور على ليكوت مازال تحكي. بيان سور على ليكوت احنا باش نحطوها على في السورتي في الماستر. مي الماستر من بعد شنو تعمل باش تبونسي؟ اذا كان انت حطيت عملت ايكوليزور نتاع على الماستر من بعد شنو باش يصير؟ شنو بعد شنو؟ معناتها معرفش خاطر جو تروف كو سي انت بارابور ليكوت نتاعك راه. اي بيان سور احنا احنا الميكس من بعد كيفاش؟ ميكس هو باش يمشي على ليكوت نتاعك. انت tu vas mixer على حسب ليكوت. انت لا بروميير ايتاب سي دو كاليبري طون ايكوت. اوكي فهمتني؟ باش انت وقت اللي تو ميكس مثلا اذا عندنا لي زيغو طالعين غاديك انت tu es amené à diminuer les aigus في الديالوج مثلا يظهر لك لي زيغو طالعين ياسر دونك tu vas couper. alors في الرياليتي ماهيش صحيح. دونك le résultat que tu vas avoir من بعديك c'est pas d'aigu. فهمتني؟ دونك la première étape c'est de calibrer l'écoute نتاعك بالماستر باش من بعديك تخدم وانت عارف روحك اللي معناتها سي معناتها لا بون ايكوت اللي عندك بلوز او موان. فهمت؟ دونك هذاك يفو لانستالي يفو ديجا سوفي معناتها سوف جاردي الواحد لي كيو نتاعك مثلا تحط لي كيو ماستر ولا حاجه كيما هكا باش تعاود ترجع له في لي زيبيزود الاخرين. فهمتني؟ اوكي داكوردو. دونك هذا اللي يلزمنا معناتها on se rapproche à ça. ما تاوش خص يحكي impossible.